السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اليوم إن شاء الله نشارك معكم هاد la vidéo هذا ديال هاد الدجاجة اللي كانت déjà محضنة تقريبا 21 يوم، وإن شاء الله ولدات، واليوم الثالث باش ولدات. عاد بغيت نحط معكم هاد la vidéo هادو، ما ساليتش، سمحوا لي. اليوم 3 ايام عند هاد الكتاكيت، حطيت ليهم تقريبا 10 ديال البيضات، وفقصوا ليا هي 6 و4 خسروا. راه كنعرفوا الطريقة ديال عملية التحضير ديال التفقيس، تفقيس عادي طبيعي، والحمد لله على كل حال. اللهم زد وبارك. انتم كما كتشوفوا الكتاكيت ديالنا ناشطين فرحانين، الحمد لله على كل حال. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا في عالم رشيد والزراعة والدواجن، وتهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله.